كوكو الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. راكم عارفين المحتوى ديال هذا الفيديو، كلكم كتنتظروا وكتخليو لي التعاليق. المشتريات ديال اكسيون كما العاده، مشيت نهار الاربع وصورت لكم الجوله وفرحت بزاف حيت كيعجبوكم هاد الفيديوهات، واخا كنصورهم غير بالتليفون. فكل اربع تقريبا نبقى نعاود ندير لكم هاد القضيه هذه باش تشوفوا الجديد وتشوفوا كذلك التخفيضات. دونك غادي نوريكم المشتريات اللي شريت مع الاسمنه. دونك نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله ان شاء الله. مجموعه من ديال لي زاشا اكسيون الاربع كانوا فيها دي تروك، كانوا دوطخ تروك جيتي ديسو ما لقيتهمش، ولكن غنشرح لكم بخصوص اكسيون لانني مشيت جوج مرات هاد الاربع، مشيت في الصباح وعاود ترجع في عشيه. دونك لي بروموسيون كيكونوا في كاع اكسيون كيحطوهم في الدخله، هما اللي كنتوصلوا بهم في الكاتالوج اولا باغ ميل. البنات اللي ما كيتوصلوش بالبروموسيون ديال اكسيون في الدار ممكن تمشيو لو سيت ديال action.fr وتسجلوا في لا نيوزليتر، وكتبقى كيبقى يجيكم ان ميل نهار الثلاث بالنسبه لي بروموسيون اللي كيكونوا الاربع، غير هما ما تيكونوش كاملين. كذلك الاربع كيكونوا لي بروموسيون او ميم طون كيكونوا حويجات ما كاينينش في الكاتالوج. علاش هما كيديروا هاد لي بروموسيون؟ مثلا دوك لي بانسو ديال المكياج كيديروا 6 اورو اي كالك، داروهم ب 4 اورو اي كالك. كاين ناس غادي يجيو لحقاش يشوفوهم نقص لهم الثمن، او ميم طون كتلقاو حاجه جديده، كيستغلوا الفرصه باش كيحطوا دو نوفو زارتيكل. داكشي علاش انا كنفضل نمشي نهار الاربع. بغيتو تتبعوا الجديد اللي كيكون في اكسيون، كاينه بزاف ديال لي جروب كيديروا تصاور ديال المنتوجات جديده ديال اكسيون كما كندير انايا، وبزاف البنات كيصيفطوا لي الصور. يعني ماشي بالضروره نبقى نمشي يوميا ولا هذا، كنشوف الجديد البنات شنو جراو وتسال الا عجبتني شي حاجه كنمشي مره باش نشوف واش كاينه. غير هو السيده اللي خدامه في اكسيون شيف دو غيون، انا ديما كنهضر مع لي فوندوز كنسولهم بحال هكا، قالت لي نورمالمون لي زاريفاج يعني لي بروموسيون كيكونوا في اكسيون كاملين، ولي نوفو برودوي كيكونوا في اكسيون. كنهضر على فرنسا كتكون في اكسيون كامله ديال فرنسا، ولكن كاين اللي كيتوصل بحاجه في داك لو ميم جور كيحطها، كاين اللي كيحطها لو لوندومان على حساب كل اكسيون او سيستم ديالها. مثلا كانوا دي بلاطو يير، كاين دي زاكسيون اون فرانس دي بلاطو فيهم بحال لي ستراس كبارين، كاين الناس اللي حطوهم عندهم البارح وكاين اللي مازال ما حطوهم، حنا مازال ما حطوهم عندنا. كذلك انا المدينه اللي كنسكن فيها حنا كيجيبوا لنا لا ليفريزون من الالمان، الناس في اللي فلور كتجيهم من باري، يعني كل اكسيون ومنين كتجيها لا ليفريزون ديالها هما سي لي ميم برودوي، غير كل واحد وفوقاش كيحطهم، وما كيكونوش لي زاريفاج بزاف. داكشي علاش كنمشيو ما كنلقاوهمش، يعني ما كيكونوش بزاف ديال لي برودوي. فوالا مي كوميم انا جيتي ساتيسفيت من هاد الاربع هذا فاش مشيت. والاربع اللي ما قدرتوش تمشيو الاربع سيروا الخميس، لانهم قالت لي كيعاودوا يحطوا البرودويات اللي بقاو ليهم ديال الاربع. دونك لا ما مشيتوش الاربع عاودوا رجعوا الخميس. فوالا دونك غنبداو لا فيديو فيها الهضره بزاف. دونك اول حاجه غادي نهضر عليها اللي شي حاجه غتبقاو كتشوفوها دائما. خديت هاد لي ساك كونجيل اللي عندهم لو زيب تو سامبلومون باسكو سي لي موان شير، ما بقيتش كناخذهم من ليدل، غير الا كنت بغيتهم محتاجاهم وعارفه راسي ما نمشيش لاكسيون كيديروا 60 اي كيلك سنتيم. توت فاصون غادي ندير لكم لي بري في لا فيديو. دونك خديت جوج ديال لي ساجي دو كونجيلاسيون اللي كنديروا في الكونجيلاتور، عندهم زوينين والكاليتي ديالهم مزيانه. كذلك خديت هاد الشميعات اللي تيكونوا بارفومي، هادو ديال اكسيون معروفين كيديروا 1.29€. الريحه فيهم غزاله البنات، هادو بلا ما تشعلوهم. الا حطيتهم فشي كوان، انا منين حطيتهم البارح هنايا الريحه كاسره الدنيا الحمد لله. فكيعجبوني ديال لافاني وديال الفريز. دابا ملي كيقرب هاد الوقيته هادي دابا ديال
هاد لا سيزون هادي وخصوصا في ليفير كيعجبني ندير الشمع بزاف، فكنبقى نشريه ماشي كنستوكيه، يعني كنشريه لحقاش كنستعملو تقريبا يوميا. وهاد لي شوف بلا راهم براتيك وزويونين، وهادو لي بارفومي ديال اكسيون يعني زويونين. فوالا دونك هادي فيها 24 شميعه شوف بلا. كذلك البنات لقيت هادي ديال العطريه، سي ان ديستريبيوتور ديال لي زيبيس، ما عمرني ما شفتو. فيه كاع لي زيبيس، ما عرفت لي زيبيس ديالو واش زوينين ولا لا. كان داير شي 1.29€، ولكن اللي عجبني هو السيستم، خصوصا اللي كنت نقدر نعاود نستعملها، يعني نبقى ندير فيها العطريه اللي كنستعمل السيمانه. فكره زوينه، خصوصا انكم غير ما تحتاجوش بزاف ديال لي بواط. فقلت غادي ناخذها، ماشي بالضروره نستعمل العطريه اللي لداخل، ما عرفتش واش مزيانه ولا لا، مي منين غادي نخويها البنات غادي نعمرها بالعطريه ديالي ونخليها هكا حدايا، نبقى نعطر بها فعاود ما نجبد دوك لي بواط اشاك فوا من لو بلاكار. بانت ليا القضيه براتيك، وبان ليا البلاستيك ديالو قاصح، يعني الي سوليد. فوالا بور لو ديستريبيوتور ديال لي زيبيس، داير بحال هكا. كذلك خديت هاد لابواط ديال اوفرير اللي يديروا فيها الكادو دانيفرسير. قرب العيد ميلاد ديالي والعيد ميلاد ديال امير، دونك عجبني الشكل ديالها وباغا ندير التيم في الغوز جولد. هادي المهم عجباتني، ديروا فيها هكا كادو بور اوفرير ا كيلكان. كاينين بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الانواع عند اكسيون. كذلك خديت هاد الكيسان هادو ديال الكارطون هكا بور لانيفرسير، واخا اللون جاني شويه بعيد على لو روز جولد، هكا في الدوري زوينين، فيهم دي بتي كور. هادو كيتباعوا 8.65 سنتيم. وهادو لو تيم ديال نويل، مي جي با في اتونسيون لانه كانت وحده وسط وحده ولا يحسب ليا كيف مي سي با غاف، حتى هما فيهم لو دوري وبيضين فيهم هاد لي كلوش هكا. هادو 65 سنتيم، يعني بور لي انيفرسير ا تيم. Il y a tout ce qu'il faut عند اكسيون et c'est pas cher. كذلك خديت هاد لا كارت دانيفرسير، هادو زوينين دي بوشيت وفيهم اون كارت. هادو اوفرير موان دان اورو، كاينين الاشكال والانواع. ديك النهار وريتكم ديك اللي كنت خديت المابيل مير مكتوبه فيها فور يو، وتا هي التيم ديالها الغوز جولد. دونك مره راني كنلقى هاد الحويجات لو تيم اللي عجبني كناخذهم، باش ملي كتكون شي مناسبه ما كنبقاش نقلب على الحاجه اللي غادي تجيني بور اوفرير. فوالا كذلك خديت هاد لو تروك هذا اللي كيلصق في الثلاجه، دي مانيات شوبينغ ليست دو كور ايمونتي. هذه كتلصق في الثلاجه البنات. انا غادي نبدل الثلاجه، وفيها هنا ستيلو لاصق، قلم صغير ماشي ستيلو، قلم رصاص، والوراق كتكتبوا بحال دابا التسالي اللي كتقادي لكم السكور، غديروا شي غوسيت ولا هذا كتكتبوهم هنايا، سي براتيك. هادو كاينين في الالوان، انا خديت في الابيض والكحل. داكشي ديال الفيسيل البنات. هادي شحال وانا يعني كنقلب على لي ميني كوكوت هكا، ملي كنمشي ما كنلقاش، كنلقى هاد الالوان هادو وطحت فيهم في الابيض، عجبوني بزاف. شوفوا الشكل ديالهم، غادي نفتح معكم وحده. بغيت نعطيكم الثمن، مي اكتشفت انني جو بونس كيديروا 1.50€. اكتشفت انني بروميي تيكي ما لقيتوش، لقيت غير ديال لابريميدي. ها كيفاش دايرين البنات، ديروا فيهم لي غاطا، بزاف ديال الحوايج زوينين. انا خديت غير جوج البنات، ما كيجيوش عندي الضياف بزاف باش ناخذ 6 ولا هذا، مي يمكن كل مره ناخذ جويجات حتى نجمع لي 6. مي بور لو مومون غير ليا انا وراجلي. زوين الشكل ديالها، و سي لا سوبر بون كاليتي هاد لا مارك. عندي بزاف ديال الحوايج ديالهم اكسيلون هاوس وير. المهم بلا كتقلبوا على لي ميني كوكوت راه الثمن ديالهم جد مناسب عند. كذلك لقيت هاد لو كروشي ديكو، كانوا منهم بزاف. هذا داير 98 سنتيم. الناس غتسمحوا لي الحويجات اللي عندي في التيكل الاولاني اللي تلفني ما غاديش نقدر ندير لكم لي بري. دونك هذا 98 سنتيم. كان جو بونس غادي نديرو في الحمام هكا، نبقاو نعلقوا فيه الفوطات، يجي بحال هكا. هو راه ديال
بحال القبص بحال الحجر، جو سي با سا سابيل كومون سا، ما مكتوب والو. المهم زوين الشكل ديالو في لارجونتي. كذلك لقيت هاد لي ميغوار زوينين البنات، حمقوني. كاينه في هاد لارجونتي وكاينه في الدوغي، حتى الناس اللي عندهم لا ديكوراسيون في الدوغي زوين بزاف. انا مبغيتش ناخذهم، غادي يجيني مع حتى شي حاجه. فيه هاد البتي كروشي هذا، ديروه في تعلقوه في لا شامبر كوشي، في الاول في الدخله ديال الدار، على حساب نتوما وفين باغيين ديروه. والصراحه عجباتني لان هذا ماشي بلاستيك. راه كاينين دي ميغوار بلاستيك عند اكسيون، انا الصراحه ما عجبونيش، هما من بعيد كيبانوا زوينين ولكن ما الكاليتي ديالهم ما عجباتنيش. فهادو عجبوني بزاف، ما عرفتش غنديرهم بور لو مومون، ان شاء الله لا انستاليتهم في شي بلاصه غادي نوريهم لكم. دونك جوست باش تشوفوا لا كاليتي ديالهم. فوالا صراحه انا حمقوني. كيتعلقوا بهاد الطريقه هذه، عندهم واحد البتي تروك هنايا، يعني غير مسامير وتعلقوهم فيه وتعلقوهم فيهم شي حاجه كير بوغ لا ديكو. صراحه زوينين البنات هادو، لقيتوهم يقدروا اوتوماتيكمون يشونجيو لكم داك لو كوان اللي باغيين ديكوريو. وهادو كما قلت لكم 1 اورو اي كالك. دونك هادو البنات خديت جوج لا ميم كولور. كذلك لا فيسيل هذا كنت شفت الصوره في الفيسبوك، بزاف ديال البنات لقاوهم كانوا في الوان غامقين، كان في الدوغي، في الكحل واعر البنات، وكان في لو غري فونسي. وانا خديت هذا، ما بيل سور خداتو في الكحل، هذا في لارجونتي زوين بزاف. هذا كان داير 3 اورو اي كالك. شوفوا كي داير، هذا تجي فيه الحطه زوينه ديال الدجاج اولا تحطوه غير هكا في وسط لاطابل كوم ديكو، غزال غزال غزال، ديروا فيه الشميعات. المهم بوكو ديدي، ماشي بالضروري تستعمل كطبسيل، مي سورتو بور لا ديكوراسيون اوسي. انا عجبني. قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاكم البنات هاد لي غولييف اللي فيه هاد لا ديكوراسيون وبيان فيني، يعني الصراحه يستاهل الثمن ديالو. بارفوا اكسيون ولا بلوبار دي طون يا دي تروك الا ما قلبتوهمش كتكون لا فينيسيون ديالهم ما زويناش. داكشي علاش انا كناخذ وقتي ملي كنبغي ناخذ شي حاجه كنقلبها، كنبقى ندورها ونشوف من هنا ومن هنا، سورتو الا كان البري اكثر من 3 اورو يلفو ميو انكم تبقاو تقلبوا. كتكون شي بلاصه مهرسه ولا مجروحه ولا مشقوقه، يعني من الاحسن تشوفوا هذيك الساعه وتبدلوها. انا عجبني بزاف، يعني الي بارفي، ما فيه لا جرده لا حتى شي حاجه، وغزال. يعني انا لقينا 4 في الغيون، كان هذا وكان الكحل اللي خدات ما بيل سور، وكان واحد في واحد البلو فونسي، وفي الدوغي ماشي دوغي جون، واحد لو جون موطار حتى هو كان زوين. دونك على حسب الديكوراسيون اللي عندكم نتوما، وانا عجبني بزاف. قولوا لي واش لقيتوه حتى نتوما البنات. سي دوماج كون لقيت كثر كون خديت جوج. فوالا كذلك البنات خديت هذا لو تروك هذا اللي تري براتيك للحلويات. فايته شفتو سور انترنيت اون بلاستيك، مي هذا بان لي زوين حيت هذا الومنيوم ولا لينوكس. المهم عجبني بزاف البنات. ها الشكيلات اللي فيه اللي تقدروا ديروا به لي كوكيز، كاينه لو كور، كاينه غير كديروا العجينه ديالكم وكتبريسيو. باقا ما جربتو، عاد غادي نشوف المود دومبلوا غادي نفتحو معاكم. فيه انا اللي سورتو عجبني، ما عنديش هاد لي زومبو هادو، تقدروا ديروا فيهم حتى لا كريم جو بونس. غادي نفتحو ونوريكم كيفاش داير من الداخل. دونك ils appellent ça البنات ان بريس بسكوي ou un pistolet. هو il est en acier, c'est pas de l'aluminium. داير بحال هكا. جو بونس هنا فين كديروا في هادي، وكان في الحمر. كان كولور انكور، كان في الحمر وشي لون اخر مبقيتش عاقله. عجبتني لا كاليتي ديالو. هنا فين كنلصقوا لي زومبو. هذا ان شاء الله غادي نجربوا معكم شي فيديو. وكاينين اللي كديروا بهم الكلاصاج وكاينين اللي كديروا بهم البسكوي. كاينين هاد لي زومبو بحال هكا، هادو ديال لي بسكوي كاينين 8 ديال الشكيلات.
هادو الريوس هما اللي كديروا بهم الكلاصاج ولا الكريم. بونس نقدر ندير فيه حتى الكريم شونتيي، وسورتو بور لو كلاصاج لا كريم خاصها تكون شويه عاقده مزيان. فيه 8. هذا كان داير 3 يورو وكيلك البنات. كنعتذر ماشي الثمن اكزاكت لان التيكي الاخر تلفتو. فوالا داير بحال هكا. كيعجبوني هاد لي بتي تروك هكا بور لا كويزين، بور لا سورتو لي غاتو الناس اللي عزيز عليهم لا باتيسري، سي براتيك. ونعاود نوريكم لومبالاج ديالو. هو هذا كما قلت لكم ان شاء الله غادي نجربو معكم فشي فيديو. كذلك البنات خديت هاد لابوجي. كما كتعرفوا اكسيون عندهم مشوا بزاف ديال لي بوجي، كاين الالوان والاشكال وكل وحده كيفاش معطره. وهذه خديتها بوغ لوفرير. كاينين في لارجونتي وكاينه في هذا اللون هذا 3.95 يعني الثمن ديالها جد مناسب، تقريبا 5 اورو. مي صابو الكو لان الشكل ديالها زوين، ومنين غتخوى ممكن تحتفظوا بهذا لو بو ديروا فيه دي شوف بلا، ديروا فيه بزاف ديال الحوايج، ديروا كوم ديكو، فان بريف ديروا فيه اون بلانت. عجبتني لا كاليتي ديال الفير كيفاش مصاوبه. قولوا لي كيفاش جاتكم. وبالنسبه للحاجات الزوينه دائما كنخليها لكم حتى الاخر. شوفوا البنات هذا البلاطو هذا حمقني كبير، ديروا فيه البراد ديال اتاي، الكيسان الفينيسيون ديالو غزاله، داير 9 اورو شي حاجه عليه 10 اورو. وعنده اليدين انا حمقني، الستيل ديالو غزال. غادي نوريه لكم محطوط باش تشوفوه مزيان. هانتوما كما كتشوفوا البنات لي ديتاي اللي فيه في الجناب انا حمقني. كيعجبوني بحال هاد البلاطوات كيجيو راقيين في الحطه، ماشي بالضروره غاليين. يعني كاين بحال هاد لي تروك هادو كنلقاهم في المغرب الثمن جد طالع، وكاينين الصراحه بالفعل الكاليتي ديالهم غزاله. مي هادو ديال اكسيون بين وبين، والصراحه انا كيصبروا لي، خصكم غير تحافظوا عليهم وما تغسلوهمش بالماء ماشي بزاف، يعني غير تمسحوهم. اصلا ما غاديش توسخوهم، تحطوهم غير هكا الا عندكم الضياف، ولا تحطوا هكا الكريسه ديال اتاي راكم عارفين. زوين لي ديتاي اللي فيه، وراه كبيره البنات. المهم هنا مكتوبه فيه 48 سنتيمتر، وكما قلت لكم 10 اورو. انا عجبني ان شاء الله. دابا نحط لكم شي صوره ديالو في الانستغرام ديالي. البنات اللي كيبغيو يشوفوا لي برودوي اللي كناخذ من اكسيون كيفاش يعني كنتولهم وكنحطهم، فما عليكم الا تتبعوني في الانستغرام. غادي غنخليه لكم هنايا في الشاشه بيلا فيتا 84. دخلوا عندي الانستغرام وتشوفوا كاع الصور اللي كنبارطاجي معكم. واخر برودوي غادي نبارطاجي معكم البنات واللي عجبني بزاف هو هاد لا بونبونيير. انا كنحماق على لي بونبونيير، كل مره كنقولها لكم ما عرفتش، كيعجبوني بزاف، كيجيو زوينين في الحطه في اي حاجه غير تحطوهم في واحد لو كوان. جو تروف كيعطيو واحد ليفي زوين في البلاصه اللي حطيتوه فيها. هاد لا بونبونيير سي اون نوفوتي اكسيون، مي كوميم سي با اون نوفوتي. الناس القدامين ديال اكسيون غيكونوا فايتين شافوهم فاش يلاه بداو هاد لي فيديو ديال يوتيوب اكسيون. انا كنت شفتها عند سناناس وكانت عجباتني لانها كبيره. والبارح فاش رجعت الاكسيون لابريميدي لقيتهم حطوها، عجبني الحال بزاف لانها دايره 5.95. انا غنوريها لكم البنات، راها كبيره. كانوا جابوها مره واحده وما عاودوش جابوها، ودابا مزيان اللي عاودوا رجعوها لان سي ان برودوي اللي ما غاديش يبقى. شوفوا البنات قداش لي ديتاي اللي فيها هنايا، والزاج ديالها هذاك الثقيل. فيه واحد البابي هنا دايره بحال هكا هكا، وهذا هو الكوفركل ديالها. انا حمقاتني البنات. فوالا شوفوا كي دايره. غادي نقرب لكم شويه باش تشوفوها. غزاله غزاله.
هذه كانوا جابوا فايتين جابوها في سونتر اكور. جو بونس كانوا دايرين لها شي 17 اورو ولا 15 اورو البنات، وما زعمتش ناخذها لانها جاتني غاليه. اي فوالا دونك هادو هما المشتريات ديالي ديال اكسيون. كنتمنى يكونوا عجبوكم وعطاوكم افكار وشفتوا شي حويجات اللي تقدروا حتى نتوما تشريوهم. قولوا لي واش كتلقاو حتى نتوما شي حاجه باش كتمشيو. بزاف البنات كيقولوا لي اكسيون ديالنا ما تيكونش فيه ما تيجيبوش. حاولوا تبقاو تمشيو الاربعاء البنات ولا او بيغ تمشيو لو لوندوما نهار الخميس في الصباح. انا واخا اكسيون حنا مدينه صغيره، لافونتاج اللي كاين ما كاينش الناس بزاف. سي فري كو الا كنتو ساكنين في باري ولا مدينه كبيره يعني راه كلشي كيتكب كلشي كيطير ديك الساعه. حاولوا تمشيو لشي اكسيون يكون قريب ليكم في مدينه صغيره، يعني لا قدرتوا وفي استطاعتكم انكم تبدلوا اكسيون سيروا لوحده اخرى. انا في الاول راه كنت كندير 60 كيلومتر باش نمشي لاكسيون، ومن بعد وليت كندير ثاني مدينه اخرى 30 كيلومتر باش يلا عاد فتحوا عندنا هنايا. المهم سايتي تو بور اجوردي. كنشكركم بزاف. ان شاء الله غندير لكم اون فيديو على لي برودوي ديال اكسيون على لي فوندوز ديال فيسبوك، لان بزاف ديال البنات كيصيفطوا لي في سناب شات كيزيدوا علينا في الثمن، كيفاش نعرفوا باش ناخذوا الحاجه ولا ما ناخذوهاش. ان شاء الله غادي نعطيكم دي زاستوس يعني نهضروا في هذا السوجي هذا، لان بزاف البنات كيهمهم الامر. سي فري كو اكسيون دابا كتباع بارتو. الناس واخا ما عندهمش اكسيون كنلقاو عندهم دي برودوي داكسيون لانهم كيشريوهم سور انترنيت مع عند ناس اخرين بار لو بيي ديال اون فوندوز سور انستغرام ولا اون امي ولا كيعيطوا لا فامي ديالهم. نوريكم كيفاش تعرفوا لي فري بري باش ديروا المقارنه واش تخلصوا كيفاش تخلصوا الترونسبور ديالهم. المهم هادشي كامل غادي نهضروا عليه ان شاء الله في اون فيديو. قولوا لي واش عجبتكم هاد الفكره، خليوها لي في التعاليق. وكنشكركم بزاف. ما تنساوش تدعموني بلايك الا عجبوكم هاد المشتريات ولا كيعجبوكم بحال هاد النوع ديال لي فيديو. وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.